حلقة جديدة من بودكاست سردية عز يأتيكم ضمن فعاليات شهر فلسطين. ضيفي اليوم مميز جدا، ضياء عليان. أهلا وسهلا فيك حبيبي، الله يسعدك. أبو الدي. يعني يطيب كتير للمتابعين لك، يعيطوا لك أبو الدي. أنت مهندس مدني خريج ومواليد أمريكا أيضا، من شيكاغو بالتحديد. انتقلت من كونك مهندس مشاريع لكونك صانع محتوى ومقدم برامج. استعملت الكوميديا الساخرة أو البلاك كوميدي لصالحك، بس يمكن هلأ ما كان في مكان للضحكة من 7 أكتوبر لحد هالوقت، فيمكن غيرت أسلوبك. بتقول إنه يا رب اجعلنا ممن يصنع السعادة واجعلنا من أنفع الناس للناس. كيف كنت من أنفع الناس للناس من بعد 7 أكتوبر؟ أول إشي هون بيجي الشغل، هون ببلش إثبات الوجود، هون ببلش تبحث عن نفسك. هذا الوقت اللي فعليا بدك تكون ديفرنت، بدك تكون مميز، بدك فريد، بدك يكون لك سبب لوجودك على هذا الكون. أنا زمان كنت زمان أظن إنه الجميع على نفس التفكير والجميع بيفكر زي نفس الإشي، فأنا كنت داخل بموضوع إني أضحك الناس. وإنت حكيت دارك كوميدي، أنا بالبداية ما كانتش دارك كوميدي، كانت كوميدي. لما اضطرينا نخليها دارك صار لا بدك تستعمل أسلوب الساركاستيك يمكن لتقدر توصل الفكرة، بس في نفس الوقت بطريقة إنه مش دايركت، واضح، لأنه خوارزميات وإلى آخره. فأنت لا بتصير بدك. وهو بصراحة ما اسموش دارك كوميدي للأسف، هو اسمه المضحك المبكي. شر البلية ما يضحك. أيوة. والبلية كانت كتير كبيرة من 7 أكتوبر لهلأ، وبزعل نعم. وبضحك بس بحزن. يعني أنا امبارح بإفطار برضه بإفطار شهر فلسطين في مصر، كنت أنا وكان في شباب من غزة، واحد فيهم بمزح بيقول يا إخوان أنا ما أشوف ولا واحدة من المعلبات موجودة هون. ضحكنا إنه هو ما بده يشوف معلبات، ضحكنا. هو عمل جو يعني واضح. هو جاب خفيف دم، لكن هي فعليا ما بتضحك، هي فعليا بتوجع وبتجرح وبتقتل. من هيك بنقول شر البلية ما يضحك. نعم. من 7 أكتوبر لهلا وجدنا أنه ما حدث في غزة لم يحدث يمكن بتاريخ العالم. هل هيدا ساعدك بصنع هذا المحتوى الذي وصل للملايين؟ طبعا ساعدني، وطبعا ما كانش عندنا خيار تاني. لكل إنسان أتوقع ضميره صاحي، ولأي إنسان نأخذ كلمة إنسان، أتوقع هذا هو الوقت المناسب إنه يحكي، هذا هو الوقت المناسب اللي يفكر بالطريقة اللي بده يحكي فيها، لأنها مش سهلة. إحنا قاعدين من ناشد ومن طالب ومنحكي على مين؟ على منصاتهم. إحنا قاعدين بنحكي ومنصور وبنعمل محتوى وبنوصل صوتنا على منصاتهم نفسهم اللي عم بيحاربوا فينا. صحيح. احنا صوتنا عم بيطلع عن طريق صفحات لهم. مظبوط. بدك تكون جدا ذكي بالطريقه اللي تلقي فيها. كرمال هيك كنا نقول ان الحرب هي حرب ليست فقط حرب دمويه، بل هي حرب سرديات، حرب ناراتيفز اذا صح القول. بس اللافت ضياء انه اول مره سرديتنا بتقدر توصل. يعني قبل 7 اكتوبر كانت اليد الطولة الابر هاند لكل السرديات، سرديه الغرب، سرديه الاسرائيلي هي اللي عم بيطالب بحقه. طب ليه هلا ب 7 اكتوبر قدرت توصل الناراتيف اكثر من اي وقت مضى؟ شوف، أنا فلسطيني وابن صحيح. فلسطين، وزرت فلسطين 5 مرات من قبل. اللي بزور فلسطين مش زي اللي بيحكي عن فلسطين من بعيد. أنا لما كنت أحكي عن فلسطين من بعيد بجوز زي أي حدا، فلسطين بحب فلسطين. أنت لما تروح على فلسطين بتموت 100 مرة من جوا. وكل ما تفوت بفلسطين، كل ما تتعمق في فلسطين من مدينة لمدينة لمدينة لا توصل لعند الاحتلال، كل ما زادت الجمال تاع البلد، كل ما زادت الغصة، وكل ما زاد الوجع في قلبك، لأنه أنت تعمقت في البلد. ففلسطين فعليا أنت لما تزورها هي مش زي فلسطين اللي أنت بس بتحكي عنها، بتتعب وبتوجع. إحنا الظلم موجود من قبل، من قبل هذا التاريخ. عمره 76 سنة الظلم، وليس عمره 6 أشهر. هو فعليا موجود من قبل. صح. لكن إحياء للقضية من أول جديد، هو كان إحياء للقضية. هيدا الثمن الذي دفع بعد 7 أكتوبر ألم يكن الثمن باهظ؟ يعني أوكي أحيينا القضية، تحدثنا عن نصر، بس الثمن منه كان باهظ على الفلسطينيين، على العرب، على المتلقي لهذه السردية ولهذه المشاهد. حسب الإنسان كيف بنظر للدنيا. اللي بنظر للدنيا إنها دار ممر بشوف إنه هذا ما فيش حل. اللي بتطلع على الدنيا إنه هي قصيرة وجد شو معنى الدنيا، إنه الدنيا فانية، بشوفها إنه ما فيش حل. لأنه أنت ما كنتش عايش بحرية، أنت بتطالب بمساواة، أنت ما كنت ماخذ إشي من حقوق المساواة. اللي عايش بفلسطين بجوز مش شايف الحياة برا، هو يظن إنه هي الحياة واضح. وأنا بدي أعيش بحريتي أنا معالي. لا أنت مش عايش. أنت اطلع برا من فلسطين بتشوف كيف الناس عايشة،
ادخل على فلسطين بتعرف الظلم اللي قاعدين بتعرضوا له لما جوا. رحت على فلسطين ايقنت انه اهل غزه غير، انت الان باحد الفيديوهات بتقول لماذا اهل غزه غير، كيف ايقنت انه اهل غزه غير؟ كيف الغزاويين هن غير؟ بتاريخ حياتي اللي انا عايشه ما اتوقع في صبر اللي انا شفته. نحن بنعرف بقصص الانبياء وبنعرف بالدين بهاي الشغلات، بس الصبر اللي انا شفته اللي انا عاشرته اتوقع هدول الناس اللي هم اشد بلاء على كوكب الارض في هاي الفتره وما اصعبها من فتره. فانا لما اشوف اهل غزه غير، اهل غزه غير، اللي لسه قادر يمشي غير، اللي لسه قادر يدفن اهله ويصلي عليهم غير، اللي لسه قادر اللي لسه قادر يوقف وقادر يحكي وقادر يقابل وقادر يناشد. انا حط حالك انت مكانهم، شو تتوقع بتقدر تعمل؟ هتكون صعبة. مشهد كتير قاسي. هل اعتدنا المشهد؟ اعتدنا المشهد. اعتدنا المشهد. شئت أم أبيت. أريد لنا أن نعتاد المشهد. شو تبعات أنه نعتاد المشهد؟ هل يجب أن نعتاد المشهد؟ كيف يمكننا أن لا نعتاد المشهد؟ ليش اعتدنا المشهد؟ لأنه التضامن والشعور، التضامن كان مبني على شعور داخلك وداخلي وداخله، كنا متضامنين فيلينجز والشعور. أي حدا بحب حدا بعد كم سنة بيخف، أي حدا بيحزن على فراق أب أو أخ أو أخت بعد كم يوم صح. بخف. اللي متضامن مع غزة فقط من قلبه وعشان الفيلينجز تبعه راح يجف وراح يرجع عادي. أما اللي متضامن عقائديا، اللي متضامن عارف إيش أساس هاي الحرب ولوين رايحة هاي الحرب، مستحيل يعتاد المشهد. لم تتعب؟ تعبنا طبعا. تخيل كلمة لم تتعب وأنا قلت لك تعبنا. تخيل اللي قاعد بحكي لك تعبنا واحد في غزة، بتستحي تحكي إنك تعبنا. أنا على السريع جاوبتك تعبنا مزبوط. فكرت اللي هناك قديش تعبان. أنا تعبان وأنا نايم على تختي ومتغطي بحرامي، تعبان وأنا قاعد في بيتي وبين أهلي وبفطر مع أهلي. طب اللي قاعد بغزة شو يحكي هاي الأيام؟ بتستحي تعبر عن مشاعرك، بتستحي تحكي خسرت، بتستحي تحكي أنا رفضت شغلي، عشان بتستحي. إحنا في مكان بنشتري الحياء لنفسنا فقط في هاي الأيام. يعني بتستحي تحكي أنا والله ما صورت هذا الإعلان عشان إخوان لأنه في مطعم هذا في بظهر أكل أنا ما بدي أصور. ما بزبط تعطي، حتى مش قادرين نعطي حالنا كريدت، لأنه مقابل التضحيات اللي قاعدة تقدم بغزة إحنا مش التضحيات مع كيان وصفت أنه تجبر. شو قصدك بأنه الكيان تجبر؟ يعني ما ترك ولا بصمة عار إلا وحط إيده عليها. ما وين في عار، وين في ذل، وين في إهانة، وين فيها حط إيده عليها. هذا تجبر، هذا طغى. كلمة طغى بتعرف يعني طغى؟ مش زمان كنا نحكي الأستاذ طغى في الشرح بالمادة. لا طغى باللي قاعد بصير على إخواننا بغزة. هاي كلمة طغى تستخدم هون لأول مرة بجوز. كلمة تجبر تستخدم في مكانها، كلمة طغو تستخدم في مكانها. انظلمت. الآن بتقدر تحكي إنه هدول الناس انظلموا. واحد مديره مش راضي يرفعه رتبة بالشغل بيقول لك ظلمني. معلم هاي ما ظلمك، أكرمك. أي إشي قاعد بصير لنا في حياتنا هاي الأيام لا يمتد للظلم بصلة. الظلم في غزة غيروا مفاهيم ومعاني بنستخدمها في أيامنا العادية، لكن الآن اتضحت معناها الحقيقي. واحد من الأسلحة اللي عم نستعملها هو سلاح المقاطعة، وبتركز كتير عليها بمحتواك للمقاطعة. شو الجدوى اللي عملته المقاطعة برأيك؟ هي شوف، فائدة المقاطعة هي مفيدة. وأنا بتعرف لما يحكوا أضعف الإيمان، صحيح، هي أضعف الإيمان. بتعرف لما تحس حالك بتدور لنفسك على انتصار، هي هنا بشغلات إحنا بنقدر نعملها. إحنا الناس مش قادرة. تراكم هذه الأمور الصغيرة يمكن هو اللي بخليك تحكي عن انتصار. إحنا نبحث عنه. بدنا أي انتصار وهمي. في كتير انتصارات وهمية. انتصارات وهمية لما نقلب على بعض، واحد داقي بواحد، واحد بيحكي عن واحد يعني إحنا في بعض داقين ببعض. هاي انتصارات وهمية. أنت بتلاقي واحد بيجي بنتقد ضياء إعليا، أو واحد بنتقدك، هذا منافق مثلا، هاي الجملة هذا منافق. انتصر، بده بدور على انتصار. أنت أنا وياك ما في ورانا دول، ما في ورانا ما في ورانا حد، فعادي بيقدر ينتقدك ويتهجم عليك، لأنه نبحث عن انتصارات وهمية ضد بعض. فضعف. طب المقاطعة، نتيجة المقاطعة هي كانت انتصار حقيقي أو انتصار وهمي؟ هو مهم. يعني هل تمكنا من جلد بعض الماركات العالمية التي كانت تدعم الكيان؟ تمكنا من جلدها. يعني في مثلا ستاربكس خسر 12 مليار دولار بعد شهر ونص. هذا كان انتصار حقيقي ربما. هو شيء ضروري، مش انتصارات. هاي ما بسميها انتصارات، هاي إثبات وجود في العالم. واضح. الانتصارات مش هيك. يعني كأنه عم نقول لهذه الماركات عندما تفكرون بالمسؤولية المجتمعية احنا صوتنا يجب أن يسمع. بس كلمة انتصار كبيرة. واضح. وبدري. كلمة احنا لأنه
مش طالع بايدنا إشي. بدري يعني بكير. بكير. شو لازم بعد نقدم اثمان لنقدر نحكي عن انتصار؟ يعني كيف بتشوف انت الصوره اليوم، يعني بنهايه شهر مارس مع بدايه شهر ابريل 2024؟ شو بعد التضحيات التي يجب ان تبذل لنقدر نحكي عن الانتصار؟ التضحيات اللي يجب ان تبذل تكون مقتصره على نفسك الان في هذا الظرف اللي احنا عايشينه، مقتصره علي كضياء. هل انا مقاطع؟ هي وحده لضياء كويس. هل ضياء تغير من 7 اكتوبر لليوم، ولا ضياء زي ما هو، ولا ضياء لسه ماشي بيحكي هذا ما راح ياثر وشو انا بدي افرق؟ ولا انت هنا الان الحرب فرديه بينك وبين نفسك. هل ستنجو بنفسك ولا راح تخليها زي ما هي ماشي ولا كانه في إشي؟ يعني احنا صرنا ناس نخفف بالدعاء. واضح. لما واحد يجي يقول لك ادعي، يا اخي لا بزبطش ادعي، لا هانك، هذا كلام كبير. احنا الواحد فينا مش قادر يترك معصية بيعملها، معصية مش قادر يتركها بينه وبين نفسه. انت كيف بدك تكون كيف بدك تغير؟ كيف بدنا ننتصر؟ قديش لهم ماخذينها؟ 74 بيحاولوا ياخذوا فيها كم سنة؟ 75 سنة. 76 سنة. بدنا كمان 76 سنة قدهم عشان نرجع للصفر. اوف. بدنا قدهم. هذا شغل. احنا انا في جملة هسه حتى مع ما حدث ب7 اكتوبر بتقول انه بعدنا 76 سنة. بدنا هم اللي وصلوا له اليوم، مش بيوم وليله، لا هم شغالين من 48 ل 7 اكتوبر اللي وصلونا بهاي الخنقه. خنقونا خنق، مش قادرين نتحرك. لانه بس ما مش الخطوات ما عم تشوفها هلا متسارعه. يعني اذا بدك نحن نقدر نحقق بعض الانتصارات الحربيه على ارض المعركه. سرديتنا عم توصل عكس ما كان يحدث مع الاعلام الكلاسيكي. يعني قبل سرديه CNN بدها توصل، سرديه BBC بدها توصل. الاسرائيلي يبدو انه هو الشخص المظلوم او الكيان المظلوم، الغرب هو اللي عم ينتدبك ليحضرك لاستقلال، عم يمسكك بايدك. هيدي كانت الصوره التي تظهر للجمهور العالمي. هلا لا، الصوره اللي تظهر للجمهور العالمي انه في قضيه حق. في مظاهرات مليونيه صارت بنيويورك، بلندن، بالاوسكارز حكيوا عن هذه القضيه. طيب ما بتحس انه في نقله نوعيه ستسرع الخطوات؟ شوف، للاسف هم ما حكوا عن القضيه عشانها فلسطين لا، المنحى الانساني هم حكوا عنها كل واحد تطلع لها بمرحلته. المنحى الانساني بكفي. احنا العرب احنا مش قادرين نحكي اللي قاعدين بيحكوا. حتى انسانيا يعني انت لو فلسطين لا تعنيك، لو انت مش فلسطيني ومش ابن فلسطين وهاي القضيه لا تعنيك، يا اخي طب انت لو انك مع حقوق الانسان وينك؟ انت لو انك مع حقوق المراه وينك؟ حقوق الحيوان وينك؟ انت لو حدا متدين، صح، لو انك مسلم شو عمل في الجوامع؟ لو انك مسيحي شو عمل في الكنائس؟ ضل إشي ما حطوا ايدهم عليه. يعني كل حدا كان ريليت، يستطيع ان يتماهى من جانب، فالكل يستطيع ان يتماهى مع حدث في دخل في اللي قاعد بصير، ان كان دينيا انسانيا اي شيء، انت إلك جزء كبير من اللي قاعد بصير. صح. ابو الدي، اضافه الى انك صانع محتوى ومقدم برامج، انت ناقد لاذع جدا، وبتتحدث عن الذوق العام وعن المسؤولية التي وضعت على عاتق ناس يمكن هدول الناس لا نتوقع منهم أن يقوموا بما يقومون به. وبالجهة الثانية بنقول أنه في المحايد والرمادي، كمان ما فينا نكون نحن محايدين أو رماديين بهيدي القضية. طب شو تعليقك على الموضوع؟ النقطة الأولى اللي هي الأشخاص. صح. إحنا لما تبعنا شخص ما على السوشيال ميديا لأنه بيحكي عن الرياضة، بنت لأنه مثلا هيك شكلها فرفوش، البنات بيحبوها والعالم تابعوها، عندها 10 مليون. واضح. لما أجي إشي بدهم إياها تحكي في الموضوع، الناس في قبل الانفلونسر اللي أنتوا وصلتوا له، بس إحنا لأننا قراب للناس، فالناس بدها إياك يعني حسيتك منهم وفيهم. صح. بس هذا مش شغل الانفلونسر. أنتوا حبيتوا هاي الشخص لأنها بتقدم نوع معين من المحتويات، ليه حاطين عليها جزء هي ما بتعرف عنه؟ تلام لانها ما بتعرف، تلام لانها ما بتعرف، وتلام لانها ما عملت جهد لتعرف. والسكوت مرات افضل من انك تحكي. واضح. لانه اذا انت ما بتعرفي وحكيتي، واضح، في كوني جميلة. يعني اوقات بنقول كوني جميلة واصمتي بهالحالة، او كون جميلة واصمت، بس فيها هي ما تتحدث او هو ما يتحدث، ينقل الصورة بالحد الادنى، يشارك محتوى الاشخاص الاخرين. العتب واللوم على الاشخاص الذين لم يشاركوا الصورة. فزت. صح؟ فزت. اوكي. طيب الذوق العام كيف تقدر توصفه؟ في تدني، في انحدار. انا لو هسه بجيب لك 3 محتويات، احداهم راوي قصص، واحداهم بدون محتوى، واحداهم تافه، من راح يتصدر المشهد؟
مش اللي بدون محتوى التافه. تافه. أمبرتو إيكو هو فيلسوف إيطالي بيقول إنه زمن البلهاء. يعني في حدا هلأ بيقدر يحكيك، كان بيحكي قدام بار بعد تناول كأس من النبيذ وبتسمعه لربع ساعة. هلأ بيقدر يطلع على السوشيال ميديا وبيحكي كأنه أخذ جائزة نوبل بالأداب، إنه غزو البلهاء، هيك بيقول. ففي غزو للبلهاء طبعا. هذا الغزو للبلهاء كيف عم تقدر أنت تحاربه بمحتواك؟ أول شيء شو القيمة المضافة اللي حضرتك عم بتقدمها، يلي أنت عم تقدمها؟ تحاربه ما بتقدر تحاربه، هو في انتشار سريع، في انتشار سريع. بس أنا بالنسبة إلي بلا عم تقدر تحاربه، لأن عندك بيج على إنستغرام فيها 1.9 مليونز، يعني حوالي مليوني شخص، يعني نص سكان لبنان، ويتأثرون بصوتك، مشاهداتك مليونية. يعني عم تقدر تحارب، يعني عم تقدر أنت تكون عكس السائد وعم يقدر يوصل صوتك. بقدر أفرج الناس إنه في جزء تاني من الناجح واضح، ولو ما إنه مش بقوة الناجح الثاني. هو مش ناجح، يعني هو منتشر ليس بقوة الانتشار، لكن الناس الآن تبحث عن الانتشار. ما بيعرف قديش لما ينتشر ممكن يكون مؤذي. التافه أو الشخص اللي ما بيقدم إشي اللي بتابعه 1000 واحد بضر 1000. أنت لما تيجي بدك تنصح بيسمعوا 2 مليون اللي بياخدوا بالنصيحة 1 ولا 2. صح. فأنت عملية الدوران غير متوازنة بالمرة بين إنسان بيقدم محتوى جميل لناس بتسمع وبتتغير، بين شخص تافه وقاعد بنتشر. هذا المحتوى العميق والجميل يلي قدمته من بعد 7 أكتوبر كان لابد أنك تتلاعب بالخوارزميات إلى حد ما، خوفا من الشادو بان على إنستغرام أو من سترايك على يوتيوب اتسترا. كيف قدرت تلعب بهذا حقل الألغام؟ يعني عن جد كأنه في حقل الألغام عم نمشي بينه. كيف قدرت تخلق هذا المحتوى in such a way إنه البيج تبعك تضل؟ أول شيء هي منصاتهم وإحنا بنحارب على منصاتهم، وفي جايد لاينز. الجايد لاينز مش احنا اللي حاطينها، لو احنا حاطينها بطريقه ثانيه، هم حاطينها. من الذكي والشاطر انك تعرف تتخطى هاي الجايد لاينز، ومش من الشطاره اني انا اعابط الجايد لاينز واروح مطير حسابي عشان احكي والله فدا اهلي. يا بزلمه اهلك بدهم اياك تضلك تحكي وتضلك موجود، صح، وتوصل صوتهم. لا قال انشطب حساب وانشطب حسابين وانشطب 3 حسابات. طب وبعدين؟ لا انا بدي اضلني على المنصه واحكي بطريقتنا. لما انا بدي اجي احكي عن نفس الموضوع بحكي والله جماعتنا عملوا 1 2 3، جماعتنا واضح مين جماعتنا. فانت بدك تكون ذكي. فانا لا بدك تلمح، ما تكون صريح هالقد، مش تصرح بالمعنى، ما تصرح بالمعنى هذا. احكي جماعتنا نحن واضح. يعني كل انسان شريف ينتمي لهذه الجماعه، نون الجماعه، جماعتنا مع نون الجماعه. صحيح، بطريقه ذكيه. فانت بدك تكون ذكي جدا بطريقه. وانا ما كنت انقل، ما كنت اعمل كوبي بيست للخبر، انا كنت احكي عن الخبر. واضح. يعني هي اصعب. صح. ما كنت انا اكتب خبر واشلفق احرف، لا انا كنت احكي في الموضوع نفسه لكن بطريقتي. احنا عملنا وهم سووا وراح نسوي يعني كانت واضحة جدا انه حسابي الحمد لله رب العالمين لليوم موجود. نعم، حلو. أبو الدي، أنت كمهندس مدني قدرت تهندس هذه السردية وتجعلها سردية عز، خاصة أنه الحروب هي حروب خوارزميات وحروب سرديات. قدرت سرديتنا توصل بسبب أشخاص مثلك صانعي محتوى استعملوا النقد اللاذع، استخدموا مهارتهم بتقديم البرامج وبصناعة المحتوى لنشر السعادة، وهو الهدف السامي. بحالتنا بحالة غزة مش نشر السعادة، يمكن نشر بالحد الأدنى المظلومية للغزاويين اللي بعدهم عم ينظلموا. شو آخر رسالة بتقدمها لكل متابعيك الذين تأثروا بك ليقدروا يدعموا الغزاويين؟ جملة الأولى والأخيرة راح تكون في هذا اللقاء إنه أهل غزة مش بحاجتنا يا أخوان، إحنا اللي محتاجين أهل غزة. أهل غزة بالغنى عنا كلياتنا، أهل غزة معهم ربنا عز وجل. فإحنا اللي بدنا هاي الناس، إحنا بدنا ربنا يصطفينا مع هدول الناس. فنعم كلياتنا بحاجة لأهل غزة، وأهل غزة مش محتاجين أي أحد. نعم، بس كلنا يمكن كعرب كمسلمين يجب أن ندعم بعضنا البعض، خاصة بالأزمات اللي عم يمرقوا فيها الغزاويين الذين أعطونا يمكن العزة، بس دعمهم يمكن بعض الأمور بسبب الحصار يلي ما عم توصل لهم. والدعم مش مادي. أنا هاي نعم. النقطة كنت كثير حابة أتجنب لها وإحنا حكيناها بنهاية الحلقة. الدعم مش مادي، الدعم يمكن بفك الحصار، يمكن بالتأثير. أهل غزة ناس شبعانة. أهل غزة ناس شبعانة عز وشبعانة كرامة وشبعانة شبعانة اللي ناقصهم مش فلوس ولا مصاري، ناس ناقصها حرب توقف. صحيح. لازم ننصر إخوتنا المظلومين لأنهم هذول الناس مظلومين. وهاي بجوز الحرب الوحيدة، وأنا ما بحب أسميها حرب لأنه الحروب دايما بين جيشين، وهي مش حرب بين جيشين. حرب منا كلاسيكية، حرب عصابات يمكن. شكرا. صح. الظالم معروف من هو، واللي على حق معروف من هو، وإن شاء الله اللي معه ربنا عز وجل سينتصر ولو بعد حين. إن شاء الله. صانع المحتوى ومقدم البرامج أبو الدي ضياء عليان، شكرا جزيلا لك.
شرفت فيك، ما حبيبي. شاء الله عليك، خليلي. جبار جبار. حبيبي. الله خليلي. يحميك يا رب. شكرا. مبدع مبدع. شكرا.